Azul مرة فلون happy Saint Valentin. ذاكي دي لندن preparing for Saint Valentin. كنت السكا فيديو بس كنت وريعو كشو تسرسن. مساء الخير عليكم، السلامة، مرحبا بكم. فيديو تاع اليوم راني في Sainsbury، نوري لكم واش جابوا في كيف هم يبريباريو واش حطوا كاع Saint Valentin. تبعوا الفيديو تشوفوا، ان شاء الله يعجبكم كما دائما. ولا عجبكم ما تنسونيش باللايكات وال partage. وتنمر مرحبا مرحبا يسوي. Please stand still and hold the handrail. شوفوا les roses هادو شحال شابين، شوفوا هايلين. Happy Saint Valentin everyone. شوفوا. Please stand still and hold the handrail whilst travelling. Please stand still and hold the handrail whilst travelling. هيا ما مشتون برا شي مشطح ريزكوغن عند الدراري الصغار طولهم اللبسة تاعهم. شوفوا شابة، شوفوا شحال شابة هادي، هايلة شابين. ولا هما راه شي مشطح تاخذ من الناس عند اشتاونسن بلا ما نسو في حلوتين تسيان، بلا ما نساو sweet sweet sweet. راه عندك اللي وجدوهم دوك. voilà love you. و les cartes تاني. voilà كاع الحوايج اللي وجدوهم، يعني مازالها مازال بعيد شويه بصح. شوفوا الخديجه هذا شحال شباب زوين هايل. هذه هي هذه ما تتنحاش. هايلين، يعجبني هذا. voilà les cartes تاني. هذا كاع في Sainsbury. شكرا اللي تبعوا كاع الفيديو، يعطيكم الصحة. ما تنسونيش باللايكات وال partage. هذه هي preparation تاع Valentine's Day. ان شاء الله يعجبكم الفيديو، يعطيكم الصحة يوك وثاني مرة في اللون ان شاء الله. bye bye next time ان شاء الله. سلامة.